forced out of Afghanistan. Land here was an opportunity. يعني يبدو ليس فقط في كابل هناك أخبار عن شاب ثلاثيني يجمع رفاقه ويخلص فتاة من مغتصبيها قبل أن يؤسس حركة ستواجه الاحتلال وتخرجه من بلادها بعد أكثر من عقدين. نعود بالتاريخ 30 عاماً ونحدثكم عن قصة الحركة التي أجبرت أقوى دول العالم على مفاوضتها وعادت لتحكم أفغانستان مجدداً. الخامس عشر من فبراير شباط عام 1989 الاتحاد السوفيتي يعلن خروج آخر قواته من الأراضي الأفغانية بعد 10 سنوات من الحرب. حرب أثقلت كاهل البلاد وأوقعت أكثر من 1,000,000 قتيل ونحو 3 ملايين جريح ومعاق و5 ملايين لاجئ. وخروج لن يضع حداً لصراع دموي عاشه الأفغان وسيتحتم عليهم خوضه مجدداً تحت شعارات أخرى هذه المرة. لم تمض سوى 3 سنوات على خروج السوفييت حتى انهارت الجمهورية الأفغانية المدعومة من الاتحاد السوفيتي نتيجة هجمات المعارضة، وازدادت الأوضاع الأمنية سوءاً بسبب صراعات القوى المتنازعة في السلطة في البلاد. في أحد أيام ربيع عام 1994 يشيع خبر اختطاف فتاتين واغتصابهما في إحدى نقاط التفتيش التابعة لأحزاب المجاهدين في قرية سانغ هيسار قرب مدينة قندهار. حادثة ربما لم تكن الأولى من نوعها في بلد يعاني الصراعات والانفلات الأمني منذ سنوات، لكنها ستمهد لظهور حركة جديدة ستعيد ترتيب المشهد الأفغاني وتفرض نفسها قوة فاعلة رئيسية. يجمع الملا عمر 30 رجلا وينجح في تخليص الفتاتين والقصاص من الجناه، وما هي إلا أشهر معدودة حتى عاد ومعه هذه المرة 1500 مقاتل جلهم من القومية البشتونية التي تمثل نحو نصف سكان البلاد. تمكن الملا عمر ورفاقه من السيطرة على قندهار وبدأوا بتوسيع صفوفهم وكسب الحاضنة الشعبية التي رأت فيهم أملاً لإنهاء الحرب الأهلية المستعرة. مع نهاية الربع الأول من عام 1996 سيطرت الحركة على مساحات واسعة من أفغانستان وأصبحت تحظى بقبول شعبي عريض، وأعلنت أهدافها التي يمكن تلخيصها كما جاء على لسان قائدها الأعلى وزعيمها الروحي الملا عمر: بإعادة الأمن والاستقرار إلى البلاد وإقامة حكومة قالوا إنها على أسس الشريعة الإسلامية وعلى نهج الخلافة الراشدة، ووعدوا بأن تجتث جذور العصبية القومية والقبلية وتحسين العلاقات مع جميع الدول الإسلامية. وبعد أقل من عامين على انطلاقها الفعلي وجدت الحركة نفسها على أسوار العاصمة كابول، مجبرة رئيس البلاد آنذاك برهان الدين رباني على الفرار شمالا في سبتمبر أيلول عام 1996 لتعلن حينها إنشاء إمارة أفغانستان الإسلامية بعد أن استقرت لها مقاليد الحكم. بحلول منتصف عام 1997 كسبت الحركة أول اعتراف خارجي بها من دولة باكستان، وتبعتها كل من السعودية والإمارات العربية المتحدة. عندئذ بدأت أفغانستان مرحلة جديدة عنوانها الأبرز حركة طالبان. في 11 من سبتمبر أيلول عام 2001 وبعد تدمير مركز التجارة العالمي في الولايات المتحدة الأمريكية، طالبت الإدارة الأمريكية طالبان بتسليم زعيم تنظيم القاعدة آنذاك أسامة بن لادن المتهم بالتخطيط للهجوم، لكن حكومة طالبان رفضت الطلب وعرضت محاكمته على أراضيها. تقود الولايات المتحدة بعدها تحالفاً دولياً وتتدخل عسكرياً وتنجح في إزاحة طالبان عن الحكم قبل نهاية عام 2001.
تراجع مقاتلو الحركة إلى جنوب أفغانستان وشرقها، لكن هجماتهم لم تتوقف. وبحلول عام 2003 أعادت الحركة فرض سيطرتها على نحو ربع مساحة البلاد. Taliban's going to come out of the mountains and they're going to start fighting. I said, but why do you say rough? Well, that's what they do. They've done this for 1,000 years. They come out in the spring, they fight. That's what they do. They're very good fighters. That's what they do. في المدة ما بين عام 2010 و 2012 كان هناك أكثر من 150 ألف جندي أجنبي في أفغانستان، ثلثاهم أمريكيون. وبعد أكثر من عقدين على الحرب تضاءل الأمل في القضاء على حركة طالبان عسكرياً، وارتفعت الأصوات المنادية بالحل السياسي لتبدأ مرحلة جديدة هذه المرة عنوانها المفاوضات. الربع الأول من عام 2012 شهد أولى مفاوضات السلام التمهيدية مع الولايات المتحدة قبل أن تفتتح الحركة مكتبها السياسي في العاصمة القطرية الدوحة منتصف عام 2013 تمهيداً لإيجاد حل حقيقي لنزاع يبدو من دون نهاية. أواخر عام 2014 وبعد أشهر من تولي أشرف غني رئاسة البلاد، أعلن حلف الناتو إنهاء مهماته القتالية في البلاد، الأمر الذي وصفته طالبان بالهزيمة. أخرج الجزء الأكبر من المقاتلين الأجانب وأبقي على نحو 12 ألف مقاتل فقط، جلهم من الأمريكيين الذين تركزت مهمتهم في تدريب القوات الأفغانية. وجدت الحركة في خروج الناتو فرصة لتوسيع نفوذها، فازدادت وتيرة هجماتها وبسطت سيطرتها على المزيد من الأراضي. محطات عدة شهدتها مرحلة المفاوضات، كان أبرزها توصل الحركة إلى مسودة اتفاق مع الولايات المتحدة في يناير كانون الثاني 2019 تضمن وقف إطلاق النار وخروج باقي القوات الأجنبية. لكن هجوما نفذته الحركة في العاصمة كابول في الربع الأخير من العام نفسه أدى إلى قتل 12 شخصا بينهم جندي أمريكي، عرقل مفاوضات السلام وكاد يقضي على اتفاق تاريخي منتظر بعد أن أعلن ترامب إنهاء مفاوضات السلام. ورد المتحدث باسم الحركة مهددا بأن الأمريكيين سيعانون أكثر من كل طرف آخر بسبب إلغاء المفاوضات. They're dead. They're dead. As far as I'm concerned, they're dead. They thought that they had to kill people in order to put themselves in a little better negotiating position. When they did that, they killed 12 people. One happened to be a great American soldier, a wonderful young man from Puerto Rico, families from Puerto Rico. And you can't do that. You can't do that with me. يبدو أن تحمس ترامب لم يكن سوى رد فعل درامي لن يدوم طويلا، فسرعان ما عادت المفاوضات بوتيرة أسرع بعد أشهر من تعليقها، إلى أن تم الاتفاق التاريخي أواخر فبراير شباط عام 2020. نص على خروج كامل القوات الأجنبية تدريجيا على مدى 14 شهرا، على أن تتعهد الحركة بعدم استهداف المصالح الأمريكية أو إيواء جماعات إرهابية. أما الآن فيسرني دعوة سعادة السيد زلماي خليلزاد والملا عبد الغني البرادر لتوقيع الاتفاق. لم تمض سوى 4 أشهر على بدء خروج القوات الأمريكية في أبريل نيسان عام 2021 حتى سقطت العاصمة كابول في يد الطالبان في منتصف أغسطس آب من دون إراقة دماء أو مقاومة تذكر. How many more generations of America's daughters and sons would you have me send to fight Afghanistan's civil war when Afghan troops will not? How many more lives, American lives, is it worth? How many endless rows of headstones at Arlington National Cemetery? I'm clear on my answer. I will not repeat the mistakes we've made in the past. بحسب بيانات وزارة الدفاع الأمريكية، أنفقت الولايات المتحدة أكثر من 778 مليار دولار في أفغانستان بين عامي 2001 و 2019، منها نحو 88 مليار دولار أنفقت على تدريب القوات الأفغانية. أكثر من 300 ألف جندي أفغاني عجزوا عن مواجهة 80 ألف مقاتل من طالبان. يقول باتريك وينتر محرر الشؤون الدبلوماسية في صحيفة الجارديان إن الفرق الأكبر بين القوتين يكمن في عدة نقاط.
جيش حكومي مجهز ومدرب تدريبا جيدا يعتمد على دعم الناتو ويحمل أحدث المعدات العسكرية، لكنه لا يرى في القتال من أجل حكومة الرئيس أشرف غني أمرا يستحق الموت، ويستشري الفساد في صفوف قياداته بحسب ما تكشف تقارير هيئة مراقبة الإنفاق على المساعدات الأمريكية. في الجهة المقابلة حركة تحمل فكرا أيديولوجيا عميقا بتجهيزات ومعدات ضعيفة موازنة بالعدو، لكنها تقاتل عن عقيدة راسخة طوال سنين مضت ترى الموت في سبيلها انتصارا. And the facts that already presented on the ground in Afghanistan when I took office. The Taliban is at its strongest militarily since 2001. في مقابل توسع طالبان يبدو المشهد مغايرا تماما في تنظيم القاعدة الذي كان سببا في الحرب الأمريكية على أفغانستان، والذي خفت نجمه في الميدان بعد أن قضت الولايات المتحدة على قياداته وشبكات تأثيره على مدى السنوات الماضية، وهو ما يثير أسئلة عن كلمة السر التي مكنت طالبان من إنجاز ما عجزت عنه القاعدة. لباس يبدو متطابقا وشعارات قد تبدو أول وهلة متشابهة، ولكن تحت هذه العمائم تكمن الكثير من الفروق الجوهرية التي تجعل من طالبان كيانا قد يتقبله المجتمع الدولي في الوقت الذي ينبذ فيه القاعدة. طالبان تنتمي إلى الجغرافيا والقومية ذاتها، وتقول إنها تهدف إلى إقامة دولة أفغانية تحكمها الشريعة الإسلامية بمرجعية فقهية حنفية قادرة على الاندماج في المجتمعات المحلية، تدنو من الصوفية أكثر من السلفية الجهادية، ولا تجد حرجا في مناقشة الأنظمة السياسية والانتخابات، منفتحة للتواصل والتعامل مع المجتمع الدولي، وتتفهم مخاوفه جيدا، ولا تحمل طموحات توسعية خارج حدود بلادها، في مقابل تنظيم القاعدة الذي يسعى لإنهاء الهيمنة الأمريكية ويرى العالم بأكمله ساحة حرب، وأن استهداف المدنيين جزء من خسائر الحرب. تركيب معقد غير محلي يحشد مقاتلين من أصقاع الأرض من دون أن تجمعهم روابط ثقافية أو جغرافية بمشروع يبتعد عن الواقعية السياسية. Thanks to our military and our allies and the brave fighters of Afghanistan, the Taliban regime is coming to an end. تلك كانت أمنيات جورج بوش إبان الغزو الأمريكي عام 2001، وهكذا عنونت مجلة التايم الأمريكية غلاف نسختها الصادرة في منتصف ديسمبر كانون الأول من العام نفسه. اليوم وبعد دخول طالبان القصر الرئاسي ثاني مرة في تاريخها، يبدو أن أيامها الأخيرة لم تأتي بعد، بإعلانها العفو العام عن كل من وقف ضدها فور توليها مقاليد السلطة في البلاد، وإبداء رغبتها في التواصل مع المجتمع الدولي وتعهدها باحترام حقوق المرأة. تبدو الحركة وكأنها تحاول إبعاد الخوف وتقديم رؤية جديدة أكثر اعتدالاً وأقرب لنيل القبول الدولي. فهل تنجح في رسم صورة جديدة مغايرة للصورة النمطية المرسومة لها، وتتمكن من بناء دولة تنال الاعتراف الدولي؟ ځکه اوس موږ تاسې د امتحانو د ازمایښت وخت راغلی، ځکه اوس موږ تاسې په دې باندې مطلع کېږو، ځکه ورځ په ورځ به په دې کې موږ اخته کېږو، ځکه چې موږ څنګه د خپل ملت خدمت او د خپل ملت امنیت او د دوی د ژوند د زندګۍ او د آرام او په آینده کې د اوسېدو اطمینان څه رقم ورکولی شو.